الجيش تبعنا، الجيش العربي السوري، أحن من أهل درعا من أمهم، وأحن علي من أمي، وأحن علي. يعني جيشنا جيش جدا جدا يعني محبوب ومخلص، وجيش لكل السوريين، وما في بيت بسوريا ما عنده ولد بالجيش، يعني أنا وحدة بيناتهم، كل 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 حدا فيه. فجيش سوري الأمان لإلنا. يعني هلا.